نقرا 5e année. Mohamed Eminas, 2e année pharmacie. Ikram Hajar, étudiante en première année pharmacie. أشرف شريف 3e année pharmacie 21 سنة. عاصمة خديجة غوما 2e année pharmacie. Omar Soueni 5e année pharmacie. Nermine Jawadi 3e année pharmacie. Eya Bouham, 3e année pharmacie. Ziad Hamid, 2e année pharmacie. Mali Moudissi, 2e année pharmacie. En fait, je pense que la dépendance par rapport à une drogue dépend de la drogue en elle-même. C'est-à-dire, les drogues dures, par exemple, je pense qu'on devient dépendant immédiatement, comme l'héroïne ou la cocaïne. Mais si on prend, par exemple, le tabac ou la consommation de cannabis, la dépendance ne vient pas immédiatement. هو ماهوش الكل ماهوش في الكنابيس ليليميناسيون ما تصيرش معناها ايميدياتمون باش هي لونت دونك كي باش ياخذ معناها باش تقعد معناها ماهوش باش يولي ديبوندون الا بعد ما تصير ليليميناسيون تاعها وتخرج هذاك علاش. Je pense que l'Abed, ils ont tendance à consommer des substances édoumas, rien que pour échapper au quotidien بتاعهم. فما زاد اللي يعملوها باش يتبعوا خاطر اصحابهم زاد قاعدين يتكيفوا ويزطلوا هذوك الكل معناتها والال اس دي وكل شيء. Donc, ou sinon c'est surtout pour éviter échapper au quotidien, pour se créer un sentiment de farha, même si ce n'est que temporaire, ce n'est pas haja, c'est استناعي en quelque sorte. Donc c'est pour ça. باهي ساعة فما 3 كاتيجوري نتاع عباد يتعاطاو في المخدرات. دونك فما هو l'être humain ياسر يحب les pratiques qui sont bannies par le sens commun. معناه que ce soit l'alcool ولا le tabac ولا la drogue. ياسر l'être humain il tend vers ces pratiques هذوما باش pour se démarquer معناها من السنس كومان من الشعب. Du coup par conformisme معناها العباد اللي يزطلوا العبد يحب يسانتيغر للمينوريتي هذيا ولات اللي بشوي بشوي ولات ماجوريتي معناها il veut se démarquer من العباد اللي يظهر لهم العباد اللي ما لا يسكروا لا يتعاطاو في المخدرات اللي يظهروا لهم ياسر معقدين معناها. باهي فما الكاتيجوري الثانية زادا فما العبد اللي يحب قاعد يلفي اون سيتواسيون ياسر خايبة يحب il veut se remettre d'une déception amoureuse ولا d'un rejet de la part d'un individu ولا de sa famille ولا حاجة. Du coup il va noyer معناها son chagrin يا في الشراب يا في المخدرات. وهذوما دايوغ العباد اللي ما ينجموش يحلوا مشاكلهم وحدهم معناها لازم ينسيو مشاكلهم مش يحلوها. فما الكاتيجوري الثالثة نتاع العباد هذوما اللي بلوز او موان كونسيون معناها من لي دانجي نتاع المخدرات. دوكو يعمل لك مره في الفيل كيكا اون اكسبيريونس كيكا بور ريشيرشي اون اسونسيون معناها سبيريتوال يحب يلوج دي اكسبيريونس مره في الفيل كيكا ياخذ لك ان كاشي ديكستازي ولا حاجه كيكا جوست بور لو فن معناها. و ان جينيرال هذوما اقل حد يسون سوجي على لاديكسيون. Bon, lutte contre la toxicomanie, نتصور انه اهم حاجه انه يكون فما سيستم ايدوكاتيف طايره على الاخر في تونس اللي هو مالوغوزمون ما فماش ويكون فما دي سونتر اللي يهون بالحكايه هذه اللي كيف دوماج انه السونتر الوحيد اللي كاين في تونس اللي كاين في صفاقس هو سونتر تاع لانتوكسيكاسيون اللي سي دوماج بور نو اللي هو سكر. ولازم يكون فما معناها توت ان سيستيم اللي بور لا لوت معناها كو سوا معناها الحملات التوعويه اللي يصيروا في المدارس في الليسيات خاطر نحسوا اللي غاسين نتاع الحكايه الكل تبدا من غاديكا يبداو صغار يبداو ما نعرفش هيا خذ جرب هاي درجمون ديريكت تلقى روحو امبليكي دون لو سيرفي دوكو ما ينجمش يخرج منه ويوصل للتوكسيكوماني. دوكو انا جو بروبوز انه نبداو من لي غاسين تاع الحكايه ونحاولوا نوعيو العباد ولي بارون والصغار وكل. Est-ce que فما lutte في تونس contre la toxicomanie؟ هو تيوريكمون نحبوا نقولوا اللي هو فما معناها في مخاخنا كانوا قاعدين نحكيو suffisamment الكل مي personnellement je pense qu'il n'y a pas assez de sensibilisation sur ce sujet.
ديجا ما سمعتش برشا على مثلا دي اسوسياسيون اللي يحكيو على ce sujet. En plus, c'est un sujet tabou. Du coup, on prend pas l'initiative باش نحكيو عليه. Du coup, نراو اللي بالحق معناها لي جون الكل بالنسبة ليهم لا دروغ الكلها زطلة الكلها les mêmes effets. معناها بالحق on traite pas le sujet comme il faut. ونرى اللي لازم اكثر دي كومباين دو سنسيبيليزاسيون لازم فريمون نمشيو نحكيو مع لي جون نحكيو فريمون نوريو نفهموهم سي كوا لا توكسيكوماني شنو لي دروغ لي زيفي نتاعهم لي دونجي كونكريتمون باش نجمو اون ديمينيو دو سو فليو خاطر توا نراو بالحق سي دو بلوز اون بلو ريبوندو وما لقيناش كيفاش نقصو منها الظاهرة هذي. par rapport à la loi 52 اللي نعرف هو اللي قبل كانت فيها معناتها عام حبس ومليون خطية chose que je trouve ridicule على خاطر معناتها سي با نورمال اللي واحد سامبلومون خاطر il a consommé une fois ولا deux fois ولا ما نعرفش قداش من مرة الزطلة يولي عنده معناتها يدخل الحبس ويتحطم له معناتها tout son cursus que ce soit scolaire ولا معناتها tout son avenir il tombe à l'eau. Heureusement توا في تونس معناتها طورت الحكاية و même si on a trouvé une solution encore provisoire ماهيش كاملة وقاعدين معناتها يشوفوا في الكا نتاع لا بيرسون معناتها شنيا معناتها هو يليتودي لو كا مش اوتوماتيكمون يدخلوهم للحبس. دونك ديجا سي ان غران با في بلادنا وان شاء الله نزيدو نحيوها توتالمون على الوا هذيا وتولي ما عادش فما حبس بور لي جون كي كونسومو الكنابيس. لا ما نعرفش بالضبط على شنو تحكي لوا 52 اما نعرف اللي هي عندها علاقه باليوتيليزاسيون نتاع الزطله. باهي دونك لوا 52 هي معناها بدلوها يا با لونتون. وين جو تروف كو سي اون لوا ياسر ستريكت عليه خاطر سي با نورمال باش تحاسب عبد على غلطه عملها مره واحده معناها دونك كلي يخسر حياته على غلطه اللي تنجم يصلحها ونجم ما عادش يعاودها. دونك جو تروف كو نورمالمون تعطيه دوزيام شانس قبل وما باش ما يدخلوا الحبس وبعديك يخلص ما نعرفش قدي. دونك فوالا ومعناها لو فات يدخل الحبس هي معناها مستقبله ضاع يجم يكون كيما احنا دونك ساتنا قبل في البيت نتاعي يافي 3 بيرسون مينيموم الولاد معناها دخلوهم للحبس. سي معناها مادام دخل الحبس والكل سي ضاع مستقبله ما عادش راح يقرا ما عادش يولي عبد كيما قبل يخسر حياته يخسر صحابه ما نحسوش يولي افريغ وزاد معناتها هما خذوا بالهم ونجحوا مع صحابهم وهو قاعد واقف مسكين وكل شيء. ابار لو فات اللي هو في الحبس معناها تدخل الحبس باش تلقى عباد غاديكا اللي هما ياسر خايبين معناها سامحني سي با نورمال باش تحط عبد معناها دون سيغتان معناها ايديوكاسيون ولا ما نعرفش تحطوا مع عباد اللي هما سامحني معناها سافوار شنو عملوا. Je pense qu'en tant que parent, il faut comprendre déjà à l'âge, il faut poser les bonnes questions. surtout معناتها لازمك تحكي مع صغيرك ما لازمكش تتبغاك ما لازمكش تتغشش ما لازمكش tu fais des réactions excessives خاطر كان صغير مش معناتها كان احنا en tant que jeune on n'est pas compris on ne va pas معناتها بسيف مانيش باش نحيوها لابيتود هذيك معناتها اللي عندنا en tant que consommateur de cannabis انا معناتها je me mets dans la position d'un consommateur. Donc لازم واحد يكون compréhensif لازم فما communication باهية ما بين le parent et son enfant باش يفسروا اللي هي حاجة خايبة باش يفسروا لي دونجي شنو et surtout باش صغير يثيق به و il lui donne confiance ويولي يمشي بكلامه. باهي بون كي يبدا عندك سواء عبد في العائلة ولا عبد تعرفوا معناها كي كونسوم دو لا دروغ ماذا بينا من الاول ما نواجهوش سورتو طونك بارون ولا طونك اي عبد من العائله ما نواجهوش ما نكونوش اغريسيف معاه ماذا بينا نحاولوا نوصلوا المعلومه خاطر برشا دي زونفون ولا دي ادوليسون اللي ما عندهم حتى فكره معناها اللي ماشيين اون فادير لو سونس هذاك ما غير ما معناها التدفئه دونك فو ميو نوصلوا المعلومه للماكسيموم وحنا بيدنا ماذا بينا معناها نعرفوا على شنو قاعدين نحكيو دونك ماذا بينا احنا بينا اون سونسيني على الموضوع قبل ما نحكيو معاهم نشوفوا لي ميثود اللي نجموا نستعملوهم باش نجموا كونفانكيو انا ان انفون على ادوليسون على لي ميفي نتاع لي سبستانس هذوما. مي اون طونك بارون اول حاجه مش باش نمشيو ديريكت للبونيسيون معناتها لازمنا نوريوهم سورتو كوتي نوعيهم بالحاجات اللي تنجم تعمل توكسيكوماني كيما لوفردوز اللي هي تنجم تقتلهم
كيما ليشونج دو سرانج اللي هي حاجه ياسر جراف وما همش فايقين بها العباد معناتها جونغ يقعدوا في قاعده ويبداو يعديو في السرانج من حد لحد يتعدى ليباتيت بي ويتعدى السي وساعات يتعدى معناتها اتش اي في ويتعداو برشا حاجات. دونك نحاول نوعيهم بالحاجات هذو نقول لهم معناتها اللي هي تنجم تعطي دي كونسيكونس جراف ما يسالش كان حاب يجرب معناها ما نعرفش يعني دراجز الكل خلي يجرب اما دو فاسون سيف على الاخر معناتها كيما تو سكي معناتها دي ريلاسيون سيكسويل وكل ديما دو ات سيف هكا.